بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا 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 متقف قالوا قالوا تلك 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 إذن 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 كرة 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 خاسرة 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 فإنما هي فإنما هي فإنما هي فإنما هي زجرة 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 واحدة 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 واحدة. أم لا أسبق. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا تلك إذا كرة كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة بالساهرة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى حديث موسى. صدق الله العظيم.